وإنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم رب زدنا علما نافعا ورزقا واسعا وصحة كاملة. قال الله تعالى في شأن حبيب الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا خير خلق الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.